اولا مبارك ومسعود عليها على الفنانه اللطيفه، يعني الله يحفظ لها الماس ويخليها لها يا ربي وتربى في عزها ان شاء الله يا ربي. كادو يستاهل كل شيء، تاع كل شيء زعما اللي قلت قليل في حقها، مادام سميتها الماس نجيبوا لها الالماس ان شاء الله، علاش لا، تستاهل كل الخير ان شاء الله. انا جيت سعيد بعد الفنانه القديره المحترمه لطيفه رأفت بالمولوده الماس، تنقول لها ان شاء الله تربى في عزها. ولطيفه رأفت يعني راه اخت وصديقه، يعني على ديما على تواصل، وان شاء الله نخدموا لها في السبوع يا ربي الماكياج داك الشيء ما نقولكش. الو ماما